عرفت من؟ سعيدة. سعيدة، سعيدة وين؟ ساسنا. خويا الاصل والفصاله. هضر ابويا هضر، هذا ماشي البيع. الله يبارك. شحال في عمره؟ خمسة، أربعة. يا ودي سعيدة، ما نجمولكمش خويا، كاينة سلعة مخزونة. الله يبارك. طوره لي غير شوية من لهيه تماك. ايوا عنقرة كي دايرة خوتي، راني في العلا، ها راني تحت عندكم تشوفوا. الله يبارك، تحياتنا كاع الناس سعيدة سياسنا. الله يبارك. السلالة تحكي يا بويا، ال barbe الجزائري. قول ولد خويا قول، الشعرة الزرقاء احسن شعره، اللي ما يعرفش الشعرة هي la couleur. خوتي مرحبا بكم هنا، رانا في وعدة الزاينة 8 ماي 2024 ولاية نعامة.